الحاج قالنا الشيخ جيبوا 35 مليون بنغلفوا الطوابل. قلت 35 مليون بتغلفوا طوابل اللي راه تغلفوهم بالالماس. الحاج هابا نديرو dalle de sol وكاع في القسمة، parce que راه الصيف دروك والسخانه راهي، نديرو climatiseur ات وكاع. نديرو بها dalle de sol. انا الدار complet عاودتها ب 15 مليون، نتوما تغلفوا طوابل 35 مليون الواحد. شحال نتوما في القسم؟ 42. 42 في ال 35 مليون، مليار و470 مليون. كيفاه؟ ويحيى ما خممش يدير هذه، تبنوا زوج primaire ات ويزيد لكم الصرف باش تشرو الشيبس. ما خطبوك انت، ما خطبوك الحاج. 35 مليون برك الحاج. هيا مشي صح، با نروح غير هنا المالديف برك، نضرب غطسه ونعاود نرجع. والله ما نبطاش الحاج، والله ما نبطا. ليه ليه نضرب غطسه في المالديف مع الجماعة صحابي، نديرو ذاك العصير تاع المظلة، نطلقو رواحنا شوية ونجو. ما نبطاوش، والله ما نبطاو. تروح غير هنا المالديف، 35 مليون برك الحاجة دير ليا كيما هكا. الناس راهم ياكلوا ساندويتش في restaurant ات، كلا مالديف لا بحر لا والو. ها انا ما في يقول لي طلع لي الرملة، ما نقول لك لا خلصني لا والو. بس هذاك دوما طلبتك في حاجة خفيفة، 35 مليون برك برا غير المالديف راك تزير لي. شد هذه عمرها وغطس روحك فيها. والحاج بس راني باغي نعوم، ماشي باغي نغمس. هذيك الكاسرونه نغمس فيها كراعي يا الحاج، كراعي ما تدخل فما كاش بحر ما كاش المالديف. صح الشيخ، بالك تقول لي طلع ال gravier وكاع. Dum dum mm mm. Oui. رحلة ممتعة. روح شو الحاج هذاك الموسى دير بيه الحاج. الاموال الطائلة اللي كانوا فوق الطابله كي صرا لهم؟ دراهم ما شتمش. شكون الدراهم هادو؟ ما على بالكش. اللي كانوا فوق الطابله، مالا رحتي انتي وصحابك تحوسوا في المالديف. هذيك 5 ملايين برك الحاج، ما كاين والو. والله شغل مشتها كربتها برك، حسبتها الصرفه خفيفة. اي رحت حوست بها مع صحابي هنا في البحر، بردنا، خلصت لنا مشا، والله على ما فوتناها بالبيان. صحتك صحتك. وعلى بالك باللي الدراهم اللي ديتهم تاع من شا كنت راح ندير بيهم؟ العيد باقي له 3 jours والخروف موش خالص. قول والله لا تاكلش تما العام هذا كيف نعيدو بالجومبو. القرنية ارواحي وكلي مليح، ارواحي طيلو النخالة صافية. شما معود ضحي بيا الحاج. راك متوضي؟ روح روح توضى وروح روح. شما معود تكالي الحاج. اروح.